اللهم صل على محمد وآل محمد يا علي أنت الولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. قبر عزيزة الحسين عليه السلام، رقية سلام الله عليه. اللهم صل. العيال والأطفال. هذا موقف للعقيلة زينب عليها السلام. وموقف آخر عندما توجه سيد الشهداء إلى القتال وإذا بصوت من خلفه ينادي: أخي يا حسين هنيهة. ما الخبر يا زينب؟ الحسين لا يرفض طلب لزينب. قالت له: أخي عد إلى الخيمة اكشف لي عن صدرك. كشف الحسين عن صدره، قبلته في نحره، شمته في صدره، التفتت إلى المدينة: الله يا زهراء، هذه الوديعة قد استردت. ما الخبر يا زينب؟ قالت له: أخي أبا عبد الله، اعلم أنه لما دنت الوفاة من أمنا فاطمة دعتني إليها، قبلتني في نحري، شمتني في صدري، قالت لي: بني زينب، إذا رأيت أخاك الحسين وحيدا فريدا في أرض يقال لها كربلاء قبليه في نحره، فإنه موضع السيوف.